أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 253 من برنامجكم لحظات قرآنية، وعنوانها هو قول جل وعلا: ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. كما قلنا القرآن الكريم يتجلى واقعا في التاريخ. عام 349 توفى فيه أحد المشهورين أو الذين كانوا مشهورين في العصر العباسي في بغداد، اسمه جعفر بن حرب. كان من ضمن أعوان معز الدولة البويهي، يتقلد له الأعمال الكبار، وكان له نفوذ، وكان له سلطة، وكان له موكب، وكان سلطته توازي سلطة الوزراء. حدثت له حادثة ذكرها ابن الجوزي في كتاب المنتظم جزء 14 وفيات 349. قال: كان راكبا في موكب له عظيم، ونعمته على غاية الوفور، ومنزلته بحالها في نهاية الجلالة، فسمع رجلا يقرأ: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق، فصح: اللهم بلى. وظل يكررها دفعات وبكى، ثم نزل عن دبته ونزع ثيابه ودخل إلى دجلة واستتر بالماء، ولم يخرج منه حتى تفرق جميع ما له فرق جميع ما له في المظالم التي كانت عليه وردها، وتصدق بالباقي، وانقطع إلى العلم والعبادة حتى مات في سنة 349. لنا بعض ملاحظات على هذه القصة. أولا، هي قصة شبيهة بأساطير أسطورة بوذا، اللي هو كان بيقول لك ابني ملك أو أمير، وبعدين بعد كده جاله هاتف، راح ترك الإمارة وترك الملك وخلع الإيه وابتدى يتزهد إلى آخره. وعلى نفس هذه الأسطورة حيكت أسطورة إبراهيم بن أدهم عند الجماعة الصوفية، نفس الحكاية. لكن احنا هنا بنتكلم عن شخصية حقيقية في عصرها، وموجود في وقت المؤرخين موجودين وعايشين، وحدث ما حدث أمام أعين الناس. إذا بقى دي مش أسطورة، ديت رواية تاريخية. يعني أنا كباحث تاريخي أنا أصدقها. دي نمرة واحد. نمرة اتنين، أن هذا الرجل بمجرد أن انقطع عن الدنيا وبهرجها وزينتها ومواكبها لم يسمع عنه أحد، لأن التاريخ يعيش في أحضان الطغاة. يعني لو رد دنه وعايش على طول هيظل التاريخ يذكر اللي بيعمل منه، لكن مجرد ما اعتزل وراح وقعد يعبد ربنا، خلاص ما حدش يهتم بيه إلا بقى ذكروا وفاته. هذا يعني يذكرنا بالصحابة الصادقين الذين تحدث عنهم رب العزة جل وعلا في سورة الحشر، وذكر أيضا عنهم موقفهم في غزوة الأحزاب وفي سورة التوبة، الصحابة الصادقون. لكن حين تبحث عنهم في التاريخ لا تجد لهم ذكرا، لأن التاريخ يذكر الطغاة فقط، يذكر أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وعمرو بن العاص والمغيرة بن أبي شعبة ومعاوية بن أبي سفيان وعائشة. لكن الناس المحترمة اللي عند ربنا الذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا ليس لهم حظ في التاريخ. ومن هنا فإن هذا الرجل بعد أن ترك الدنيا والفساد يعني تجاهله التاريخ. الملاحظة الثالثة، الآية: ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق، أليست كانت موجودة في القرآن الكريم وقت أن عاش أبو بكر وعمر وعثمان وأولئك الذين يعني طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد؟
لم يعتبروا بها، بينما اعتبر بها هذا الرجل اللي اسمه جعفر بن حرب. ليه؟ لأن جعفر بن حرب كانت في قلبه بذرة للهداية، فحين نبه عليه وحين سمع الآية تتلى استجاب وغير حياته تماما. أما أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وكل الأشكال ديت أولئك مرضوا على النفاق، وربنا ذكرهم: ومن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم ردونا إلى عذاب عظيم. دول بقى قعدوا حوالين النبي ومرضوا على النفاق، وطبعا استحالة بقى ان نور القرآن يصل الى قلوبهم، بذلك مجرد ان مات النبي كان هم اكبر الناس اللي حواليه، فيعني خدوا السلطة وتداولوها وعملوا الفتوحات، وعملوا بقى بعد كده يعني الفتنة الكبرى. ولا يزال المسلمون المحمديون يسيرون في نفق الفتنة الكبرى حتى الآن. هذا ما يجب أن نعيه وأن نتعظ به. يعني تذكر قوله سبحانه وتعالى: ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. ونرجو أن نكون من أولئك الذين تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة من برنامج لحظات قرآنية، وأهلا بكم في برنامجنا وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.